حتى لو هيك ما رح أتراجع. رح ساوي كل شي بيطلع بإيدي لحتى صلح يلي خربته، وما رح استسلم لحتى أوصل للي بدي إياه. مرق علي أوقات صعبة أكتر من هي بكتير، عم تحاولي على الفاضي. مو على الفاضي، معي وقت كتير. حتى لو طولت لحتى تسامحني رح ضل عم حاول لآخر عمري. شو هالوقحة؟ عم يقلك ما بده ياكي وأهلا بوشك، انقلعي من البيت، يلا انقلعي وخلصيني بقى.